بتخاف منها؟ لا لا معلش اهتم فيها. لا والله. لا، نحن لو سمحتي تعي برات الكادر. مع الحلف النسائي. لا، واللي بالنص بياكل قتله. طب بدكم تكملوا الخناقة ولا بدكم تكملوا؟ ايه صحيح، تعال نرجع للخناقه، انت ضحكتينا نسينا الخناقة. مرحبا. اهلا. كيفك؟ تمام. بتعرفينا عنا؟ هديل داوود. هديل؟ هديل، ال best friend تبعي اسمها هديل. من جد. ممتاز. عن جد حلو اسم هديل. حلو كثير. كيفك بالمكياج؟ ممتاز. انا من قبل ما طلعت وقت قلتي لي انه ما كثير انبسطت. انا بدي ناس ما بتفهم بالمكياج. تمام. هلا انت اكيد بتعرفيهم بس ما كثير يمكن. ما جاهزة؟ جاهزة. طبعا اذا عرفتي في جائزة، ها، بس نحاول نخلص بسرعة ما تجي خطيبتي. جائزة بس okay، قبل ما تجي خطيبتك كمان. ايوه. تخاف منها؟ لا بس عشان بدها تاكل. اذا هيك ماشي. حمرا. صح. اكيد صح. طيب هات. للحواجب، رسم حواجب. يا شرشوح يا نوري يا مبهدل. عم نصور. cut كاميرات. لا، واللي بالنص بياكل قتله. تفضلي حبيبتي. مسكرتي good bye. وحمرتي. طولي بالك، طولي بالك، بربك سؤال. كمان. بربك سؤال، هاد لبس بني ادمين؟ جاي واحد يطلع يعمل مقابله مع العالم بيلبس هيك لبس؟ مو احسن ما اطلع بالشحاطه؟ مو شحاطه، هي اول شغله. طب اعطينا شغله ثانية، انا كل ثيابي برات البلد، البلد برد، حتى ما عاد عم بعرف احكي. انسه هديل، إيه هذا شو؟ هلا بدك تكمل الموضوع؟ ايه لو سمحتي تعالي نكفي بأيالي. لا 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 معلش اهتم فيها. لا والله. لا، نحن لو سمحتي تعي برات الكادر. مع الحلف النسائي. معلش. الله يسعد دينك. ها؟ ايه ها؟ شو بدي تسألني كم شغله وانا اساسا لا بعرفهم لا بهتم فيهم. هلا بس هي معروفة شو؟ ملقط رموش. طيب ها شفتي انك عم تعرفي؟ طيب بس عرفتي لي هي. شو هيك مقابلاتك انت كلها هيك؟ Okay شكرا على الحلو اللي وزعته للعالم. وين هي حلو شو في هي؟ حلو؟ والله ما بعرف. والله ولا انا. نرمين شو هي؟ هي beauty blender، هي مشان بس هي اذا بيطلع بصور 3 شهور ما رح احفظ اسمها. طيب هي شو؟ هي مامي ولا مامي؟ هيدي هيدي هيك. انا ما عاد حسنان. انا بكملها، شو بعد في؟ ما في ملقط حواجب اكيد يعني رح يعرف. طب انت خلص عرفت. طب بدكم تكملوا الخناقة ولا بدكم تكملوا؟ ايه صحيح، تعال نرجع للخناقه، انت ضحكتينا نسينا الخناقة. انسه هديل، نرمين معنا خطيبتي. الحمد لله. تمام الحمد لله انه معنا خطيبتي. ليش للاسف بصير يعني هي ومنيح لي كم يوم عم صور معها فعشت الحالة وما بتلبق لي. ما بالبالي اكون خاطب. وما بعرف اساسا ليش الواحد بده يتزوج ولا الله يخطب. يسعد دينك والله انت يعني ما بعرف. بني ادم بالبرنامج. اصدق بني ادم. اصدق بني ادم، صح. انا سعادة عن جد والله كنا عم نحكي انه ليش الزواج هو مو كمال بكل شيء. لا ابدا ابدا، الزواج ما سعادة، هو مسؤولية وهو مؤسسة جديدة. بس مؤسسة فاشلة. لا مو دائما، مو ضروري، مو دائما، مو بالضرورة. هن الاثنين اللي بينجحوها. صح. اذا بدك اياها تكون ناجحة بده يكون في تنازلات. مزبوط. بده يكون في حب وتفاهم وصداقه قبل الزواج. طيب لحظة، خلينا ننسى الشيء اللي عم نساويه. طيب انا ممكن اتنازل، بس انا دائما ضلني عم بتنازل. لا لا طبعا، هي بدها تقدم كمان تنازلات. تماما. هي هيك ما انت بدك تقدم، هي بدها تقدم. صح. هاي مؤسسة مبنية على التفاهم. صح. انت اذا مالك رغبة بالشخص تتفاهم معه لتأسسوا شيء جديد. واساسا الزواج مو هو اولاد، يعني ياما بتلاقي في ناس تتزوج ما بتجيب اولاد. في ناس تتجوز كرمال الاولاد. غلط غلط. صح. طب بركي كان عقيم او هي عقيمة في عقم قصة. صح. بتطلق؟ هي ما بيصفنوا فيها لهالدرجة. فهون احنا ما الزواج هو بده يكون صديق وزوج وحبيب وراعي اسره، يعني شريك عمر، يعني شريك عمر. طبعا طبعا. سلم هالملافظ. عن جد سلم هالملافظ. ميرسي. عن جد انا كمان كثير مبسوطة. انسه هديل شكرا كثير لك. اهلا وسهلا. وانت ربحتي معنا جائزة انك عرفتي المكياج واستحملتي نرمين. ميرسي لكم، شكرا شكرا كثير لك. بس شو الجائزة؟ جائزة تحية وشكرا. يا سلام. ميرسي، شكرا. شكرا لك، يعطيك العافية.